السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تكنيك جميل ورائع وسينمائي رهيب هندرسه النهاردة في سلسلة دروس كولر جريدنج فوتوشوب. النهاردة إن شاء الله هنتعلم نعمل تأثير سينماتيك سوفت جراي، اسمه سينماتيك سوفت جراي كولر إفكت، بمعنى إن إحنا هنعمل تأثير سينمائي يميل إلى اللون الرمادي، يعني درجات اللون الباردة. تأثير رائع بيستخدموه كتير، وممكن نستخدمه كمان في المونتاج لو عرفنا التكنيك وفهمناه. فالناس اللي بتشتغل مونتاج ممكن تستخدم التأثير ده كإعطاء لوك سينمائي. زي كل مرة بنسيب أكشن للتأثير، زي ما احنا عارفين هنروح عند الأكشن. لو مش عندكم هتروحوا عند ويندوز وهتضغطوا على أكشن، هتظهر لكم قائمة الأكشن. هنروح في الأول خالص هنقفل طبعا التأثيرات القديمة اللي احنا عملناها في الدروس اللي قبل كده، وهنروح نعمل في الأول يلا سمعوني، أكيد بقيتوا أساتذة في الموضوع. هنعمل فولدر. الفولدر ده عشان نسيف الأكشن فيه هنسميه سينماتيك سوفت جراي. خلاص. طيب بعد كده هنعمل جوه الفولدر الأكشن عن طريق البلس. هنروح نكتب اسم الأكشن اللي احنا عايزينه اللي هو سوفت جراي في فولدر السينماتيك سوفت جراي. خلاص. حلو الكلام لحد كده يا شاطرين. حلو. نعمل ريكورد. نبدأ بقى نشتغل. دلوقتي كل حاجة هنعملها هتسجل معانا عشان بعد كده نستخدمها بمنتهى البساطة. التأثيرات دي بنستخدم عادي الصورة تكون سمارت اوبجكت، مفيش مشكلة فيها. هنروح الأول عند الجرادينت من الادجستمنت لير جرادينت. في الأول هيكون اللون الأسود الأوباسيتي 100، واللون الأسود في الناحية التانية هتكون الأوباسيتي 0. خلاص. عملنا التأثير ده هنحوله لراديال. تمام. بس عايزين نعمله ريفيرس عكس عشان عايزين الاسود هو اللي فيه الاطراف، وممكن نعلي السكيل نكبره شوية عشان بالشكل ده كده. خلاص. يعني نكبره على حسب ما احنا عايزين الحدود اللي احنا عايزين الفوكس عليها في الصورة. طيب نبدأ نحرك السلايد ونضغط هنا اوكي. خلاص. دي اول خطوة من الخطوات. تاني خطوة معايا هنروح هنا عند الشانل ميكسر حبيبتنا في كل الدروس، ولازم هنا نغير القناة للبلو. هو ده الاختلاف، بدل ريد هتكون بلو. هنروح نشتغل بالقيم التالية. الريد هتكون 0 عشان نحصل على اللون الجراي، والبلو 0. يبقى احنا نحفظ ريد 0 بلو 0 الجرين 100. سيفوا القيم دي يا جماعة لان اكيد هتنسوها، لان كل مود لوني ليه درجات مختلفة. بصوا التأثير قبل وبعد. تمام. يبقى احنا هنسيف ورقة وقلم عشان ما تنسوش وتلخبطوا ما بين المودات، وتخلوها في نوتة وتخلوها جنبكم. بعد كده هنروح عند الخطوه اللي بعديها اللي هي الهيو اند ساتوريشن. هنديله شويه ساتوريشن. ادانا هنا لون رمادي بس احنا عايزين نعمق الساتوريشن فيها. نروح عند الريد زود التشبع شويه، نميلها اكتر ناحيه السيان، ونروح عند قناه السيان نخليها اكتر عند اللون البلو عشان احنا عايزين درجه الجراي. خلاص. ممكن كده بالشكل ده. هنعمق بس اللون ونزود الساتوريشن حاجه بسيطه. تمام. حلو الكلام لحد كده. حلو الكلام لحد كده. نروح بعد كده الخطوه اللي بعد. هنا مليان خطوات فلازم تسجلوها. هنروح عند سوليد كلر وهنستخدم الكود التالي اللي هو 25 2 بي 30 علشان نحصل على اللون رمادي مزرق. احنا عايزين لون رمادي مزرق. وبعد كده هنروح نعمل البلند مود بتاعنا للاي 10. المود لاي 10 ادانا التأثير الهيزينس، التأثير الضبابي شوية. ده من انواع التأثيرات السينمائية. بعد كده نروح عند البلند اف عشان نخففه زي ما شرحنا قبل كده. عند طبقة اللير اللي هي طبقة التأثير عايزة اخففه في المناطق الفاتحة، فهروح عند مين؟ عند الابيض. هضغط الت عشان اكسر السلايد وابدا اتحرك عشان يكون التأثير ناعم معايا. يبقى انا شلت التأثير من المناطق الفاتحة، بشيله من المناطق الغامقة. اروح عند الاسود اكسر السلايد وبرضو احرك. تمام. تمام. طيب بعد كده الخطوة اللي بعد كده. الدرس ده مليان خطوات فعشان كده بقول سجلوا المعلومات لكل درس عشان ما تتلخبطوش. هنروح هنا عند سيلكتيف كولر، شرحناها قبل كده في دروس اسرار التصميم، يا ريت ترجعوا ليها. هنزود السيان في اللون في مناطق الاحمر. تبداوا تغيروا زي ما انتوا عايزين توصلوا. تمام. زي ما احنا شايفين نبدأ نغير القيم في اللون الأحمر. هنزود
هنزود، لا نمشيه في البلو اكتر، يعني احنا بنغير زي ما احنا عايزين، يعني بنشوف اللون، مناطق اللون الاحمر اللي هي الورد الاحمر ده احنا عايزين لونه ايه. فانا ممكن ازود اليالو اكتر عشان اميله يالو مع احمر يديني اللون المصفر البرتقاني اكتر. يعني دي من اللي حافظ ازاي خلط الالوان يقدر يفهمها. اليالو السيان مع اليالو، لو زودنا السيان مع اليالو فنزود مع الريد عشان يدينا الاورنج. اليالو هنا زودناه اكتر. البلاك هشوف المناطق الشادو عايزه ازود فيها السيان ولا عايزه ازود فيها الريد. انا عايزه ازود فيها شويه السيان عشان تديني التاثير البارد شويه، واليالو هنقص اليالو عشان ازود البلو اكتر في مناطق الشادو بشكل بسيط جدا. راجعوا درس السلكتيف كولر هتفهموا الكلام اللي انا بقوله، لان مش هرجع اعيد الشرح مرة تانية. بعد كده هنروح عند البرايتنس، عشان الصورة حاسة انها غمقت معايا هعلي البرايتنس، و كونتراست هعليه حاجة بسيطة جدا. تمام، حلو قوي. طيب اخر حاجة خطوة اختيارية، او ممكن نكتفي بهذا القدر. تمام كده، تمام. التأثير قبل وبعد، بصوا الفرق فرق رهيب يعني. تمام. ممكن شوية الجريدينت احاول ان انا اكبر السكيل شوية عشان ما يكونش غامقة الصورة قوي معايا. تمام كده، بس يعني هحاول لحد ما احس ان هي بدأت تبقى معايا كويس. خلاص، يا سلام يا سلام يا سلام، وصلنا للتأثير بمنتهى البساطة. نروح عند الأكشن ونقفل الريكورد. احنا كده وصلنا لآخر حاجة. بعد كده عايزين نتأكد من اللي احنا عملناه، كنترول جي نطلعها فوق، وهنروح عند الأكشن اللي احنا عملناه عشان نتأكد انه سيف معانا، ونضغط على بلاي. يا سلام، بمنتهى البساطة خلاص انتهى، كل حاجة اتسيفت معايا والمود جاهز للشغل. وبكده وصلنا لآخر الدرس بتاعنا. طبقوا معايا ونزلوا في مسابقة color grading، عشان اللي هيكسب فيها هيكون عنده 3 هختارهم أدربهم تدريب شخصي. يلا أسيبكم في أمان الله. سبحانك الله وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، استغفرك وأتوب إليك.